السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المهم التيك توكر والتيك توكر كاتات، شفت واحد الخطاب ديال الوالد ديالي، دارو عند احمد ميسار اللي عايش في المانيا، وقلت حتى انا ندير الخطاب ديالي، حيت داكشي اللي قال با ما عجبنيش. انا سميتي الحسن بن محمد بن الحسن بن محمد العلاوي، انا هو ولي العهد ديال العرش العلوي المجيد ان شاء الله الرحمن الرحيم في المستقبل وربما في القريب العاجل. انا كنتسنى على الوالد يعقدها باش نعقدها لكم ان شاء الله الرحمن، ندير لكم الانصاف والمصالحة. انا بغيت نتصالح معاكم عاوتاني، حيت دابا انا جدودي مقودين معاكم، كل مرة كيدابزوا معاكم ويتخاصموا معاكم ويتصالحوا معاكم ويدابزوا معاكم ويتصالحوا معاكم. انا قلت بلاش هذا الشيء هذا اللي نطولوه ونقصروه، وانا باقي ولي العهد غنخطب هذا الخطاب الملكي السامي، حيت ان شاء الله الرحمن الرحيم انا غنكون عاوتاني امير المؤمنين، لان حفيد الرسول عليه الصلاة والسلام. فاطمة ام هي فاطمة، هي بنت محمد بنت الرسول صلى الله عليه وسلم، وان شاء الله غادي يكون على الخير. شوف راه ما يكون غير الخير من هنا لقدام. انا كنوعد الشعب المغربي بانه كل مغربي ان شاء الله الرحمن الرحيم غنصنع ليه قرعه ديالو خاصة وقالب السكر ديالو خاص بسميتو. هاد المرة انا ماشي بحال داك جدودي المقوده عليهم كيفرقوا، لا انا غادي نفرق الكفوف وغادي نفرق ان شاء الله الرحمن الرحيم السكر والقوالب ديال السكر وحبوباتي، كل واحد محفوظ منقوشه السمية ديالو في القالب ديال السكر. شوفوا باش تعرفوا التطور والانجاز الكبير اللي غادي نحققوا للشعب المغربي. هذه واحدة من المشاريع الكبرى ان شاء الله اللي باغي نديرها لكم. دابا انا باش بلا ما نطول عليكم، بلا ما سميتو نطول عليكم، يعني ما بغيتش نقلقكم وداك الشيء، انا بغيت نقول لكم تفائلوا خير، راه غيكون الخير ان شاء الله. وداك الشيء كاع اللي كاين في العهد ديال الوالد غادي نحيدو، وغادي نعاود ندير شي حوايج جديدة ان شاء الله الرحمن الرحيم بلاصتو. وما كاينش شي فرق كبير، انا غادي نمشي على الخطة ديال الوالد ديال با، انا داك الخطة ديالو غنمشي عليها، ولكن بطبيعة الحال غادي ناخذ بعين الاعتبار يعني التطور الذي تعرفه البشرية جمعاء، مع قيم الاخلاق والمساواة والعدل وداك الشيء. انا غادي ندير هذا الشيء هذا ما تخافوش، ولكن بالطريقة ديالي الخاصة. المهم واش غنقول لكم، انا ربي يعاونكم وان شاء الله الرحمن الرحيم. شوفوا راح تلقاو الخير معايا، ها البيع ليا وتلقاو الخير معايا. انا سميتي الحسن بن محمد بن الحسن بن محمد العلاوي الماجد. ايوا بسلامه عليكم، والرسالة راها.